قبل ما أبدأ عاوزك تسمع الكلمتين دول كويس جدا. في مدرب وقف قدام دب اسود على المسرح وبعد 40 ثانية بس بقى بيترجى ربنا انه يفضل عايش وما يتقتلش. 46 ثانية بس قلبوا العرض الترفيهي لصريخ ودم وجمهور بيجري. اللي حصل على المسرح ده مش هتنساه ابدا، وكله بالفيديوهات الحقيقية اللي وصلتنا من قلب الحادثة في الصين. لا ده احنا يلا بينا بقى من غير سسبنس كتير ندخل في المدعكة على طول ونتعرف على هجوم ال 46 ثانية، أو بمعنى أدق حكاية الدب المجنون اللي قلب العرض الترفيهي الجحيم. بس زي ما احنا متعودين صديق الإنسان قبل الكلام وجب السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو جديد من اوعى الوحوش تبقلشك. يوم 6 ديسمبر سنة 2025، يعني حادثة النهاردة دي لسه حادثة جديدة طازة حصلت من كام يوم بالظبط. اليوم ده كان يوم عادي جدا، يعني الجو فيه كان جميل والشمس طالعة على الآخر في قلب محمية هانجز هو سفاري بارك في قلب دولة الصين الشقيقة. الناس دخلوا الجنينة وهم مبسوطين على الآخر علشان يتفرجوا على العروض الترفيهية اللي فيها. الزوار كانوا أطفال وعائلات وشباب، وكلهم كانوا مستنيين أهم عرض ترفيهي في المحمية كلها، وهو عرض الدببة السوداء. وده يبقى أشهر عرض هناك، الدب بيعمل فيه شوية حركات لذيذة وبتضحك. في مدرب هناك بقى اسمه أمه صعب جدا، علشان كده هنسميه في الحلقة باسم المدرب سيد. سيد هو راجل شكله هادي وبيضحك دايما، والناس متعودين عليه وعارفينه، وكل يوم بيطلع يعمل نفس الروتين، بيطلع الدب ويقدمه للجمهور، وبعد كده بيطلب من الدب انه يقف ويتشقلب ويقعد يتنطط ويعمل حركات تضحك الجمهور. بس واضح بقى ان اليوم ده ما كانش زي الايام اللي فاتت ابدا. المسرح كان مفتوح والدب داخل وعيونه تقيلة ومنفوخة، كأن في حد مصحيه من النوم بضرب الجزم. المدرب سيد ماسك في ايده عصاية خفيفة وقطعة أكل، تفاحة أو جزرة محدش كان شايفها قوي. الدب فضل مستني دوره لحد ما المدرب والدب اللي قدامه يخلصوا فقرتهم، وبدأ بقى يعمل نمرته، يمشي خطوتين ويقف ويقعد يتنطط والجمهور عمال يضحك. عيل صغير كان قاعد بيضحك وبيقول لأمه: بص يا ماما، الدب ده عامل زي اللي في الكرتون بالظبط. بس أمه لو ركزت كويس لكام ثانية كانت هتعرف إن في حاجة غلط بتحصل. الدب ما كانش بيتحرك بحماسه الطبيعي زي باقي الدببة اللي موجودين في العرض. الدب كان نفسه تقيل قوي وعينيه مش ثابتة، والمدرب كل شوية يقرب الأكل منه كأنه كده بيحاول يشغله ويشغله بالعافية علشان يعمل دوره في العرض. صدقني انت لو كنت واقف هناك وقتها كنت هتحس بحاجة غريبة في الجو وتوتر مش مفهوم ايه سببه. صوت الجمهور المبسوط بالعرض كان عالي وبيسقفوا، بس فجأة ومن غير أي سابق إنذار سكتوا وبدأوا يصرخوا ويصوتوا. الدب لف وبسرعة محدش يتوقعها، لا مؤاخذة في الكلمة، يعني نط على المدرب بتاعه. الراجل سيد اتهبد واترزع على الأرض والدب كان راكب فوقيه. ايديه الاتنين كانوا ضاغطين على قلب سيد وزمجرته طرشت ودانه. وفي نفس الوقت ده كان في ناس بدأت تصرخ، وناس تانية كانوا بيخبوا عيالهم وبيحضنوهم في صدرهم علشان ما يشوفوش اللي بيحصل دلوقتي، وناس تالتة رايقة خالص بقى دول طلعوا الموبايلات بتاعتهم علشان يصوروا ويوثقوا الحدث، وناس رابعة واقفين متجمدين في مكانهم مش قادرين يحركوا رجليهم. الدب كان ماسك هدوم المدرب سيد بأنيابه وأسنانه وعمال يشده ويقربه منه ويضرب فيه ويلطش فيه شمال ويمين، وعمنا سيد المسكين كان عمال يصرخ بصوت يوجع القلب. ما كانتش صرخة ألم، لا دي كانت صرخة خوف، خوف حقيقي كان أول مرة يشوفه ويجربه. واحد من زمايل المدرب قال: انا عينيا جت في عيون الدب، وعيون الدب ما كانتش طبيعيه ابدا. عينيه مش غضبانه، عينيه كان فيها حاجه غريبه، حاجه كده بين الخوف والجوع والتعب والارهاق. وبعد 46 ثانية من ضرب وطحن وعجن وتفعيص الدب للمدرب بتاعه، أخيرا بيوصل المدربين زمايل عم سيد ومعاهم حديد وكراسي وعصيان وبيحاولوا إنهم يخوفوا الدب. بس الدب وقتها ما كانش فاهم حاجة، لكنه كان حاسس بالتهديد، وده كان بيخليه يرجع يتجنن ويضغط أكتر على عم سيد. وكل ما يحاولوا إنهم يسلكوا سيد من بين أنياب الدب ويخلوه يزحف بعيد، كان الدب الضخم بيتجنن ويقوم سحبه تاني لتحت منه علشان يكمل عليه، لحد ما أخيرا بقى قدروا إنهم يهدوا الدب ويوقفوه في مكانه، وخلوه كمان ياخد خطوتين لورا وحركوه ناحية القفص وحبسوه. وبعدها سحبوا عم سيد وراه وقعدوه على كرسي، والراجل كان بياخد نفسه بالعافية وهدومه متقطعة، وطبعا جسمه كان كله إصابات وجروح، بس الحمد لله طلع عايش وحي. الدب كمان اتحبس جوه بس من غير أي إصابات، وشكله كان مرعوب جدا من الناس.
بعد ساعات من الحادثة دي الفيديوهات كانت غرقت السوشيال ميديا في الكوكب كله، وبقى في ناس بتلوم المدرب وبتقول انه بيضغط اكتر على الدب، وناس تانية بتلوم الحديقة لانهم مش جايبين مدرب كفء، وناس تالتة بتقول الدب ما عملش حاجة، ده حيوان مرهق ومضغوط وزهقان من العرض اللي بيتكرر كل يوم، وناس رابعة اخيرا بقى وانا منهم بيقولوا جملة واحدة بس، جملة اتكررت ملايين المرات: يا جماعة الحيوانات مش مخلوقة علشان تترقص قدام البشر وتسليهم، وخصوصا بقى الحيوانات المفترسة اللي بطبيعتها عندها كبرياء وغرور وواخدين فكرة انهم اسياد المنطقة اللي بيسكنوا فيها ايا كان نوع المنطقة دي، ودايما بيكونوا على قمة راس الهرم الغذائي في اي مكان بيتواجدوا فيه. واللي حصل في الصين ده كان تحذير قوي جدا ان الحيوانات هتفضل دايما اقوى من اي استعراض بيتعمل على اي مسرح. انا مش جاي هنا اقول مين غلطان، الدب ولا عم سيد، ولا حتى جاي احكم على حد، انا جاي اقول حاجه واحده بس بقولها دايما على طول، وهي ان اللي حصل ده كان لازم يحصل وهيحصل علشان الناس تفضل فاكره ان الدب او الحيوان المفترس مش شخصيه كرتونيه ولا لعبه ولا وسيله ترفيه. الدب او اي حيوان مفترس بيكون حيوان قوي جدا، واحيانا بيكون حيوان تعبان وزهقان ومرهق، وزي ما بنخاف منه هو كمان بيخاف. اتمنى تكون الرساله وصلت. وبكده يكون خلص فيديو النهارده من اوعى الوحوش طبق لشق. صديق الانسان الجميل الحبوب، من وجهة نظرك بقى تفتكر لحد امتى هيفضل الانسان يحط الحيوان في زاوية ويطلب منه انه يضحكنا ويتوقع انه هيفضل هادي على طول؟ ومن وجهة نظرك برضو قول لنا ايه العمل ونتصرف ازاي مع الناس اللي من النوعية دي؟ اكتبوا لنا تحت في التعليقات، وان شاء الله استنونا في حلقات جاية اقوى وامتع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.